هذا l'algorithme ديالي اللي جالس كيتعلم. هنايا كما كتشوفوا بلا راه كاينين les époques كيدوزو. والله ما كنت معوله عليها. اول مرة غادي يحل الباب، لا ماشي اول مرة، اول مرة في training هذا، حيت déjà درت training وكان حل الباب من قبل. المهم ما علينا، نكمل لكم باش قبل ما نكمل لكم نديرو شي لون درامي، وهنايا غادي يبان لكم شنو كيدير. نديرو الاحمر مزيان. ها هو هز الساروت ومشى كيقلب، غير هو كيمشي كيحط الساروت. في الاول كان كيبقى يهز الساروت ويحطها ويهزها ويحطها ويهزها ويحطها، حيت انا قلت ليه الا هزيتي الساروت شي حاجة مزيانه، فهو بالنسبة ليه صافي مزيانه راه كاين الساروت. وهنا كتبان لكم la barre ديال l'énergie كتبقى غادا وكتهبط. اذا داز حدا نقطة حمراء كتنقص ليه l'énergie اكثر، اذا مشى للزرقاء كتزاد ليه l'énergie. خصو يدير. انا هنايا خدمت ب algorithme i greedy، يعني الابسيلون كيبقى غادي وكيصغر. هنايا كما كتشوفوا مشى نيشان الساروت بما انه غادي وكيتعلم، فما عرفتش شنو واقع هنايا. شي مرات كيدير شي حوايج اللي انا ما كنفهمهمش. نشوفوا واش غادي يحل الباب. عارف بلا شي حاجة كطرا هنايا حدا الباب، ولكن ما عارفش بالضبط شنو خصو يدير. وفي الاخر راه خصو يوصل حتى لهنا، وصراحة بين هنا وهنا راه باقي.